السلام عليكم، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وباش كتسمناو دوزو معايا نصوبوا هاد التحلية ولا هاد ال dessert اللي كيجي غزال للفطور ولا للسحور ولا الايام العادية لوليداتكم. مكونات بسيطة وعندك في الدار، وغير بنص يترو د الحليب غادي نوجد هاد الكمية ديال التحليه. ودوزوا معايا لاخر الفيديو، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. وما تنساوليش les likes والاشتراك في القناه، شوية د المشاهده، الله يرحم الوالدين، وال partage. ندوزو للمقادير. عندي في المقادير نص لتر الحليب ديال العبار من نوعيكم مزيان، غنزيد له واحد الكاس ديال الماء، وغادي نزيد له جوج معالق عامرين مزيان ديال المايزينا ولا النشا الذره، وغادي نزيد له واحد المعلقة كبيرة ديال السكر سنيده. انا ما بغيتوش يكون حلو بزاف وانتم على حساب الذوق. عندي هاد ال sachet د ال vanille نخليها حتى الاخير. غادي نحرك ديك المكونات مزيان مزيان وردهم فوق النار مهيله، وانا كنحرك بالمغرفات الخشب. نستعمل المغرفات الخشب هنايا. من بعد ما بدا يعقد ليا الخليط، غادي نزيد واحد المعلقة عامرة مزيان ديال الزبده، اي نوع بغيتو نتوما، حيوانية ولا نباتيه. صافي، هنا من بعد ما حيدتو هانتوما الزبدة راه كنخلطها باش تذوب، غنزيد ديك ال sachet د ال vanille. صافي، غنحركو وغنحطو على جنب وندوزو نصوبو الصوص ولا كريمة الثانيه. عندي هنا كاس كبير اللي فيضت فيه القهوه، قهوة حبيبات ماشي سريعة الذوبان. يمكن لكم ديروا سريعة الذوبان، ديروا معلقه في كاس ديال الماء. صافي، هنا خليتها حتى نزلت ديك القهوة ونزلت، زعما نزلوا لها ديك الحبيبات لتحت، وغادي نصفيها. صفيتها صفايه رقيقه. من بعد ما صفيتها غادي نزيد ليها هنايا واحد المعلقة ديال عامرة مزيان ديال السكر سنيده. كتشوفوا غنزيد لها معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، نتوما على حسب الذوق. انا بغيتها تجي ديك الصوص يجي فيه المرورية ديال الكاكاو، ما بغيتوش حلو حيت البسكويت هو حلو. واحد المعلقة صغيرة ديال النشا، غير شوية ماشي بزاف، معلقه صغيرة. وغادي نزيد جوج معالق عامرين مزيان ديال الكاكاو من نوعية يكون مزيان، ديال يكون من نوعية زوينة مر. كتشوفوا غادي نزيدو الخليط مزيان وغنخلط ديك الخليط مزيان مزيان حتى يندمج لي ديك الماء والقهوة وداك الشيء والشكلاط والنشا والسكر. صافي، وردهم فوق النار وانا كنخلط. صافي، هنايا غادي يبدا يغلي. هنا بدا تيغلي، غادي نزيد له واحد درهم ديال، غادي نزيد له هنا جوج معالق ديال الزيت نباتيه، ديك الزيت كيعطيه اللمعة. وغادي نزيد له واحد درهم ديال الشكلاط حتى هو، 5 ديال المربعات ديال الشكلاط ماشي بزاف. صافي، هنا غادي نخلطهم حتى يذوبوا. غنحيد الخليط ديالي فوق العافية. صافي، غنخلطو يذوب داك الشكلاط وصافي، وغادي نحطو على جنب. وغادي ندوزو نصوبو البسكوي اللي غنديرو في بلاستيكه. بسكوي يمكن لكم تستعملوا اي نوع، انا درت هيرنيس، خديت هذاك ديال درهم، 3 د الباكيات داروا لي ديك الكمية اللي درت. كلك نتي ديري اي بسكوي بغيتي. هنا غنضربو بالدلاك مزيان حتى يولي حبيبات صغار، ولا بغيتيه يجيكم مقرمش وما يفزكش، خذوه زيدوا له واحد جوج معالق الزبدة مذوبه وديروا الكاغيط ديال الفران في المقله وديوه وجيبوه حتى ينشف، كيبقى مقرمش في وسط ال dessert ديالكم ولا في وسط التحلية ما كيفزكش. هنا غادي نخلط مزيان الكريمة وغادي نسبق واحد جوج معالق في القاع ديال الزليفه باش ديك البسكوي يجي لي فازق ما يبقاش ناشف. صافي، غنوزع عليهم جوج معالق لكل زلافه باش ندير الطبقة الثانية ديال البسكوي. انا بغيتو هكاك. كما قلت لكم الا بغيتو ديروا له نتوما الزبدة ديروا له الزبدة، الا بغيتوه مقرمش كثر ما يفزكش ليكم كاع في الكريمة. صافي هنايا غادي ندير البسكوي دابا نوزعو على الزليفات ديالي كاملين. راه هاد الزلايف عندي كبار ماشي صغار، الا بغيتو ديروا نتوما كمية اكثر يمكن لكم ديروا غير كويسات صغيورين. صافي من بعد ما وزعت داك البسكوي على الزليفات كاملين، دابا غندير الكريمة عليهم كاملين بنفس الطريقة، نوزع الكريمة. صافي هنا من بعد ما وزعت الكريمة دابا غندير داك الصوص الشوكولا من الفوق. انا ما خليتهمش بردوا عاد نديرو، درت نيشان، درت direct. نتوما يمكن لكم تخليوها تبرد شوية الكريمة الاولى وعاد ديروا الثانية. صافي انا درت كلشي في مرة حيت مشى الحال. صافي هنا درت كل داك الكاس راه كفاني في هذوك 6. عندكم كثر كديروا كثر. صافي وغادي تخليوهم دابا الحال بارد يبرد غير هكا، كديروه مع العصر من المغرب راه غيكون برد ولا شاد راسو. صافي هنايا عندي شوية ديال الكاوكاو مهرمش، انا عندي شوية كان موفر، يعني ما عندكش موفر ديري غير البسكوي اللي درتي، خلي شوية زيني به ولا لوز ولا اللي عجبك. صافي غنزينهم بهذه الطريقة هذه بسيطة، وراه كيجي زوين، ديروه للفطور ولا للسحور ولا لوليداتكم، وانتم كتشوفوا كيجي غزال. انا ما خليتوش حتى برد، هنا راه مباشرة كملت التصوير حيت مشى الحال، ما خليتوش جمد شد راسو. نتوما كتشوفوا اللي صورت لكم في الاول راه شاد راسو، هذا لا، هذا راه مازال شوية هنايا، وراه كيجي غزال. لا في المذاق ديك القهوة مع هذاك جات غزاله، جا غزال. ونتلاقاو في شهيوه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.